أيا منين نبدا دروك منين نبدا منا نبدو بالروز، بسم الله نذوقو الروز. كنت حاقره العود اللي حاقره يعميه. تبغي زيت زيتون كاين زيت زيتون، كاين la vinaigrette، كاين منا. ها oui. صح هو هذا. Voilà. با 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 با. Voilà. Très bien. بسم الله. وطايب bien comme il faut، تحس بلي حوت frais. كي تشري calamar par exemple تاع بلاستيك، باين بلي بلاستيك، راك فاهم؟ تحس به شوف ال calamar frais. طعم بلي من هذا جا شوية عين قارص، راك فاهم، يلعب دور surtout مع كالامار. الحمد لله. ما شاء الله. دوك نعملو لي dessert راني ناكل. طيب من بعديا عملوا لي dessert ولا شبعت. راني ناكل بلا خبزة. اللي كليته هذاك قبيلة كسموه hot dog هو اللي دقدقني انا، هو اللي هددني. شبعت. لا mais ما شاء الله تاني hot dog تاني très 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 bon. مسيبعات حوت طايب bien comme il faut، ماشي مزيت بزاف، bien comme il faut. Calamar يقدر يطيب بالزيت en friture، ما تبقاش. سمحوا لي عيطوا التليفون. قلت لك كالامار يقدر يطيب في الزيت، ما تبقاش ديرها في شوايه. والله كروفات ولا تقديها شويه، mais calamar انا j'aime bien بالزيت. Pardon. زيد شويه تاع قارص، شويه ليمون. شوف les desserts هذيك قطة طردوها، كان راه un couple راهم ياكلوا واحد ووحده، طردها ما خلاهاش تاكل، واحد راه هو صاحبه هذيك ما خلاهاش تاكل، من بعد جات عندي انا شوف شو غادي نعطيها تاكل، هما ما بغاوش يعطوك تاكلي، شو انا كراني نوكل فيه. شتي مسكينه والله ما بغا يعطيها تاكل، الاخر قاعد عليها الصب الصب، والاخر من هي وجاتك على مرتين ولا ما جاتش على مرتين، هي صب عليا صب عليا ساكينه قطيني كثير الخير اصاحبي. واش حيوان مساكين هادو هما نهار يوم الحساب والعقاب، هادو هما اللي لاقوا عليه عند الله عز وجل. ايوا ضربتيها زيد شويه. اضرب فيها بالليمه. براها. ايوا هذا شبعان يا خويا، قلبتها بصله حمراء. انا غطا وراها شو وراها شو عاودت تولد غير عند هذاك السيد اللي طردها. شوف على بالك باللي القط ولا الحيوان en général نهار الحساب والعقاب قادر هذه القطه هذه تدخلك للجنه، راه عطاها يا اسمع والله العظيم قادر هي تدخلك للجنه. ايوا طيبهاش بزاف ديك السردينه. شبعة خويا والله شبعت. غادي نقول جيبوا لي الحف غير هنا نريح نقيل. فيت ما ناكلش، ناكل ديك الروطايه ونوض ما طريق. فيها اتاي عند الاذاعه. الحمد لله يا ربي، الحمد لله الشكر. J'ai bien mangé. الحمد لله. هذا الواديها باردة. الحمد لله. هيا هو لغيت على لاتاي ولا جات لعندي، قال لك تشرب لاتاي من la maison. بسم الله. اخويا بالليمن تاعه بصوالحه يا خويا. عمي ضربوا فيها. قلت له جيب لي، شوف جيب لي اتاي، قلت له مع الحاف، الحاف مخدر لا كاين. قاعد غير يضحك السيد، والله راه قاعد يضحك اخويا. خاطش على بالك الحوت ينعس، والله لا ينعس. بديت ننعس انا déjà، شو وصلني déjà رطيت ال train دروك تاع ثلاثة غير عشرين، هذاك اللي يروح السيدة صاي رطيته. دوك اللي قلي تاع تلمسان تاع ربعة غير عشرة. هيا هذه كاتبها لنا الله عز وجل. بغيت نهود قنبيطه، بغيت نروح Point du Jour، لا غالب ما قدنيش الوقت، ما قدنيش الوقت. الحمد لله فطرنا bien. J'espère que غادي يعجبكم هادو les vidéos منا من مدينة وهران. نعست والله لا نعست. كي غاية مع الطوير عصافير وزقزق، راكم تسمعو في الطوير شوية ويطيح. اخويا تيبان النعناع ولا كي غاية والله العظيم. دعوة الخير، يعني دعوة الخير والله ما ينضاع، اقسم بالله لي ديزيد. راه حتى القطة وراه ياكل، راكم تشوفوا فيه راه ياكل، ها راه ياكل صاير ضاو عليه، غير قطعت فيهم باطل ما عطاوه. غلبهم كان غادي عليهم واللي غادي عليهم واللي صمتها لهم. يقول لك صمت يغلب القبيح. انا مساكن قطوط، انا نموت على الحيوانات والله.